السلام عليكم. ان شاء الله اليوم فيديو جديد. كما كتشوفوا دو زيكزارسيس دابليكاسيون نيميرو 1 نيميرو 2. هادشي كونسيرنون لا بارتي اللي خدمنا في اخر فيديو. كانت واحد لا بارتي اللي هي مهمه بزاف خاصكم تركزوا عليها. داكشي علاش حطيت واحد ليكزارسيس باش نخدموها مزيان ونضبطوا امورنا مزيان واضح. اذا لاحظ معايا نخدموا ليكزارسيس دابليكاسيون 1 كالكولي ا اي بي اي سي. عندي واحد الكالكول اللي هو سامبل، ما عنديش شي حاجه اللي صعيبه، جوست ان كالكول اللي هو سامبل افيك دي راسين اللي هما ايزويال يعني اعتياديه. خاصني غير نكون ضابط اموري مزيان. لاحظ معايا l'expression A, la racine de 25 plus la racine de 4 fois la racine de 9. Alors la racine de 25 دائما لاحظ معايا الفيديو الاولاني درنا اللي هو اللي هو لا بروميير بارتي. اشنو قلنا فيه؟ قلنا بانه هذوك لي غاسين اوزيال خاصهم يكونوا مضبوطين مزيان. داكشي علاش خاصك تضبطهم معايا بواحد الطريقه اللي انك تولي متمكن انك اين فوا نشوف مثلا لا غاسين دو 25 5، لا غاسين دو 4 2، لا غاسين دو 9 3، لا غاسين دو 1 لا غاسين دو 100 10. يعني خاصك تولي متمكن منهم لهاد الدرجه. غير تشوف لا غاسين تعرف لا فالور ديالو واضح. Alors, la racine de 25 égale à quoi? Égale à 5. Plus la racine de 4 égale à 2. Fois la racine de 9 égale à 3. Donc, je vais un calcul simple. Voilà que je vais l'addition et la multiplication. Toujours la priorité de la multiplication. Alors, je calcule 2 fois 3. 5 plus 2 fois 3 égale à 6. 5 plus 6, ça donne 11. Alors, l'expression A égale à quoi? Égale à 11. بواحد لا مانيير اللي هي سامبل، ما كاينش حاجه اللي هي صعيبه. B égale à la racine de 121 moins la racine de 100 plus la racine de 144. Ce sont des racines usuelles. Alors, la valeur de la racine de 121 égale à quoi? Égale à 11. Moins la racine de 100 égale à 10. Et la racine de 144 égale à 12. Alors, 11 moins 10, ça donne 1, plus 12, ça donne 13. هذا l'exercice الهدف منه هو أنني فقط هو أنني نضبط لي غاسين اوزيال، نولي عارف لي فالور ديالهم اكزاكت. l'expression C. l'expression C عندي دو راسين. كيبان لك لا راسين دو 81. دونك هنا كيجيك شويه هادشي عجب ياك، ولكن لاحظ معايا ما كايناش شي حاجه اللي هي عجب. لاحظ معايا مزيان. واحد الدقيقه. Alors, l'expression c'est la racine de la racine de 81. Alors, تبع معايا مزيان. اول حاجه غنبدا دائما اسمع مزيان. ملي كيكون عندي بزاف ديال لي نيفو ديال لي غاسين اشنو كنمشي ندير؟ غنخرطفو الزبل كاع. الوغ تبا معايا l'expression. Donc l'expression c'est la racine de 81 plus la racine de 16. Alors شنو عندي هنا؟ عندي دو نيفو تو. Alors l'expression c'est شنو عندي في l'expression c'est عندي دو نيفو de racine. عندي la racine de 81 et la racine de 16. Donc عندي دو نيفو. شنو كندير ملي كيكون عندي بزاف ديال لي نيفو دي راسين؟ كنمشي بواحد لا مانيير لي سامبل. كنبدا بلو بروميير نيفو اللي هو à l'intérieur. دونك شنو غنمشي ندير هنا؟ غنبدا بلا راسين دو 81. غنبدا بهاد لا راسين، وكذلك هنا غنبدا بهاد لا راسين واضح. الوغ غنكتب لا راسين دو شحال كيساوي لا راسين دو 81. غنحسب هذاك الغاسين الاولاني هو الاول. شحال كيساوي؟ ايكال 9.
وشحال كيساوي لا غاسين دو 16 ايكالا 4. وما ننساش هذاك الغاسين كبير. واضح؟ ثاني لاحظ معايا شنو عندي لا غاسين دو 9 ولا غاسين دو 4. هادو سو سون دي غاسين ايزيوال. الوغ شحال لا فالور ديالهم؟ La valeur de la racine de 9 égale à 3. Ou la valeur de la racine de 4 égale à 2. 3 plus 2, ça donne 5. Donc la valeur de C égale à quoi? Égale à 5. شي حاجة اللي سامبل ما فيهاش حاجة اللي صعيب. دوز معايا الدوزيام اكزرسيس اللي هو اكزرسيس دابليكاسيون نيميرو 2. كالكولي بخصوص اش لي نومبر سويفون. وعاد عندي واحد لا كيسيون اللي هي دوني لي فالور. دائما ردوا البال لا كيسيون. لا كيسيون سي دو دوني لي فالور ماشي دوني لا فالور. لي فالور يعني غتكون عنده اش؟ غيكون عنده دو فالور دو بلوس، يعني جوج ديال لي فالور فما اكثر. واضح؟ ما غتكونش عنده فالور وحده. هذيك لا فوت اللي ديجا دوينا عليها فين؟ في لا فيديو اللي درنا في اخر مره. الوغ مشي معايا بلو كالكول. كالكولي les nombres suivants. Ce sont des racines carrées. La racine de 5, le tout à la puissance 2. كيمشي بواحد لا مانيير اللي هي سامبل. اشنو قلنا؟ قلنا بانه لا غاسين كيمشي ليه مع لو كاري من ما كنلقاش شي مشكل. الوغ هنا في هاد ليكزامبل ما عنديش شي اشكال. الوغ اوتوماتيكمون ايكالا 5 بهاد لا فاسون اللي هي سامبل. الا مشيت دوزيام اكزامبل موان لا غاسين دو 2 لو تو à la puissance 2. حتى هنا كيديروا التلاميذ واحد لافوت. شنو هو انه كيعرف ان الغاسين كيمشي مع الكاري، ولكن هو ما عارفش بان راه عندي موان لا غاسين دو 2 لو تو. راه هذيك الموان حتى هي مالا، حتى هي عندها غولاسيون مع داك الكاري. هاد لو كاري راه كيمشي مع لا غاسين ومع الموان. دونك هنا عندك واحد لا ميثود اللي هي سامبل. اشنو عندي ان نومبر على بويسونس 2 c'est-à-dire que le nombre fois lui-même. alors غناخد موان la racine de 2 fois lui-même moins la racine de 2. هادي moins في moins ça donne plus ياك. لاحظ معايا la racine de 2 fois la racine de 2 هي la racine de 2 le tout à la puissance 2 او لا à la puissance 2 فقط. اذا هنا تخلصت من لو سين موان. عاد غنرجع غنحيد اش؟ غنحيد لا غاسين مع لو كاري وغتبقى عندي ايكالا 2. كاين من اللي غيجي غيحيد الغاسين مع الكاري وغتبقى لي موان 2. خطر. واصلا شنو عندي؟ توجور ان نومبر على بويسونس 2 ايكال ان نومبر نيجاتيف. ما عمرني نلقى ان كاري ايكال ان نومبر نيجاتيف. توجور لي كاري كنلقاهم سو سون دي نومبر بوزيتيف. واضح؟ troisième exemple la racine de moins 5 le tout à la puissance 2 de manière simple. نخلي لا غاسين موان 5 لو تو على بويسونس 2 عندي واحد لو سين موان. الوغ مني غناخد موان 5 على بويسونس 2 هي موان 5 فوا موان 5 ايكالا كوا؟ ايكالا 25. ولا غاسين دو 25 ايكالا كوا؟ ايكالا 5. واضحه؟ لا غاسين دو 9 ولكن لاحظ معايا عندي 9 على بويسونس 2 ماشي عندي لا غاسين دو 9 على بويسونس 2 لا ماشي لو تو. عندي غير 9 على بويسونس 2. اشنو كنمشي ندير في هاد لوكا؟ بلا ميم مانيير اللي خدمت هنا. حتى هنا ما عنديش اشكال. نقدر نحيد هاد الكاري مع لا غاسين وتبقى عندي ايكالا 9. ونقدر نخلي لا غاسين ونحسب 9 على بويسونس 2 ايكالا 81 اي لا غاسين دو 81 ايكالا 9. دونك عندي اش؟ ميم ريزولتا. واضح؟ لي دو زيكزامبل كيبان لك ان عندي لو ميم اكزامبل. علاش عاودت لي ميم اكزامبل؟ باش نوريك واحد دو ميثود. حيت لامد كيبقى يسول تيقول لك واش هاد الميثود هي صحيحه، واش ندير هادي ولا هادي؟ بجوجهم صحاح. ها انت سوا نمشي بهاد لا مانيير ديال انني نحيد الغاسين مع الكاري ونجي اوتوماتيكمون نكتب 4. كاين اللي شنو كيدير؟ كاين اللي كيجي كيولف على هاد لا ميثود ديال انه 4 كيكتب سو فورم دان كاري بارفي وكيجي بحال ما هكذا وكيخلي على بويسونس 2. اش كيدير؟ لاحظ معايا كيحيد هاد لو كاري مع لا غاسين كتبقى ليه 2 على بويسونس 2 اللي هي 4. وراه هما اش عندهم ميم ريزولتا غير هي هادي بلي سامبل و بلي براتيك. لي زيكزارسيس ما خاصنيش نبقى نزيد ما نبقاش نزيد لي زيتاب. خاصني نحاول نقص من لي زيتاب. يعني خاصني دائما انا نمشي لهاديك لا ميثود اللي هي لا بلي سامبل. واضح؟
خدم معايا لا ديرنيير كيسيون اللي هي دوني لي فالور دو ا. دونك خاصني لي فالور دو ا يقد يكونوا 100 يقد يكونوا 3 ولكن ما يكونش 1، ما غتكونش اون فالور حيت قال لي لي فالور. واضح؟ دونك شنو غادي نمشي ندير؟ ا على بويسونس 2 ايكالا 7. اول حاجه شنو هي؟ هو قلنا هو ان هاد لو نومبر كنشوف واش هاد لو نومبر اي ان كاري بارفي. واش نقدر نكتب 7 سو فورم دان نومبر اونتي على بويسونس 2؟ ما نقدرش. 7 ما داخلش من البويسونس ايزيال اللي معروفين. الوغ شنو غنمشي ندير؟ غادي نمشي في هاد الحاجه عفوا غنمشي في هاد ليكزامبل، غنمشي نحاول ناخد هذاك 7 ونكتبو سو فورم دان كاري او لا راسين كاري على بويسونس 2. واضح؟ الوغ غناخد 7 غنكتبو سو فورم 2 لا راسين دو 7 لو تو على بويسونس 2. الوغ شنو غادي يولي عندي؟ غتولي عندي ا او كاري ايكالا لا راسين دو 7 لو تو على بويسونس 2. و توجور ملي كنلقى بحال هاد ليكريتور كنجي بواحد لا مانيير اللي اوتوماتيكمون كناخدها. لاحظ معايا كنجي بلا ما نبقى ندير لي دونتيتي روماركابل ونبقى غادي. كنجي لاحظ معايا عندي ا او كاري ايكالا لا راسين دو 7 او كاري. اشنو كنجي ندير؟ كناخد ان ا ايكالا موان. دونك هنا لاحظ معايا غيمشي. الوغ هنا في هاد ليكزامبل بطبيعه الحال لاحظ معايا شنو غادي نمشي ندير. هنا كتبت كتبت 7 sous forme de la racine de 7 le tout à la puissance 2. اشنو غادي نمشي ندير موراها؟ كاين اللي غيمشي ياخد a على puissance 2 ويجيب حداها موان لا racine de 7 le tout à la puissance 2 ويدير ليدونتيتي روماركابل وفي الاخر عاد يلقى لا فالور ديال a la première valeur et la deuxième valeur. انا شنو غادي نمشي ندير؟ غناخدها بواحد لا مانيير اللي هي اوتوماتيك. غناخد a ايكالا كوا ايكالا موان لا racine de 7 ou a égale la racine de 7. صافي كناخدها بواحد لا مانيير اللي هي اوتوماتيكمون. نعطيك دوزيام اكزومبل. انت نعطيك باغ اكزومبل a au carré égale 4. هنا شنو غادي نمشي ندير؟ انت غناخد ان a au carré égale 2 à la puissance 2. علاش؟ حيت 4 est un carré parfait. صافي a au carré égale 2 à la puissance 2. صافي كنجي كنقول بان a égale كوا كنخدم بهاد لو نومبر اللي هو اونتر هذاك لو كاري. الوغ ا ايكالا موان 2 او ا ايكالا 2 وكنلقى اش؟ كنلقى لي فالور دو ا. واضح؟ اذا نتمنى ان شاء الله يكون هادشي مفهوم مزيان، نتمنى لكم التوفيق. صافي حيد على واحد.